Bonsoir à vous tous, j'espère que vous allez bien. والفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وبخير وعلى خير، ما ناقصكم حتى شي خير. مرحبا بكم في مطبخ شهيوه الدليله. اليوم حبيت نشارك معكم العشاء ديالي وعشيوه هكا فيها اون بتيت استوس كومون كاموفلي لو بو ديال الشوفلور ونديروه فاصون بوليت كومسا باش نوكلوه لوليداتنا، حيت كاينين بزاف ديال الناس اللي ما كيبغيوش ياكلوا لي ليغوم ويستافدوا بالفوائد ديالهم، وخصوصا الوليدات. رافقته بالروز بالشعريه كما كتشوفوا معايا، ها هو باين لكم حبه على حبه. ما سجلتش الروز، درته خارج التصوير، ولكن ان شاء الله الا حبيتوا قولوها لي في التعاليق وندير لكم فيديو مخصص لطريقه طهي جميع انواع الروز. ما غاداش نطول عليكم، الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش وتبخلوا عليا باللايك والتعليقات الجميله ديالكم. الناس اللي ما مابونيش يتابونا، والناس اللي مابونين ربي يخليكم ليا. بكم انا دائما تنشجع راسي وتنوض وتنعطي دائما احسن ما عندي باش نكون دائما في المستوى اللي كتنتظروه مني. غادي ندوزو مباشره لتحضير العشيوه ديالنا ديال اليوم. افيك المكونات اللي غادي نحتاجو اليوم ان شاء الله، غادي نحتاجو الشوفلور. خديت ان بتي شوفلور فيه 700 غرام. غادي نحتاجو الكفته، انا خديت كفته ديال الكري 500 غرام، تقدروا تعوضوها بالكفته ديال الدجاج. غادي نفرتو الشوفلور ديالنا كما كتشوفوا وندوزوه هاد لا غابوز هادي، غنرابيوه. غادي ناخذ الكفته ديالنا، غادي نضيفوها على الشوفلور اللي عندنا. والبهارات ما غاديش نحتاجو بزاف ديال البهارات، غادي نحتاجو الملح، نديرو واحد المعلقه ديال الملح، غنديرو معلقه ديال الفلفل الاسود مع مراش، وغادي نخلطوهم مع بعضياتهم بالطريقه هذه. نعجنوهم مزيان كيتخلطوا لينا يتجانسوا مزيان. لو شوفلور انا ما سلقتو ما والو، لان محتاجه يبقى ليا هكا باش نغارديو لي سافور ديالو. باش لو غو تاعو يبقى لينا، لان هادو سي دي بولي، لان هادو واخا كاينه لا فيوند هاشي مي على باز سي دي بوليت ديال الشوفلور. بهذه الطريقه هذه. دابا غادي ندوزو بقيه الوصفه. غادي ناخذ واحد بابي كويسون وبابي الومنيوم، نديرو البابي الومنيوم هو الاول، بابي كويسون فوق منه، وغادي ناخذ لا مواتي ديال هذا الشيء اللي درنا. كما كتشوفوا ونحاولوا نصيبوا منهم واحد البوده. وغادي نجمعوا بهذه الطريقه هذه.
انا درت واحد الطنجره كما كتشوفوا معايا، عمرتها بالماء يغلى، درتها مسبقا باش ما تاخذش لينا الوقت ويطول لينا الفيديو. وغادي نحطوها هكا ونخليوها طيب، وندوزو نصايبو الاخرى اللي باقا لينا. غادي نعاودو العمليه، بابي كويسون بابي الومنيوم، وغادي نديرو الباقي من لو شوفلور مع الكفيته. كما كتشوفوا معايا ها هما من بعد ما صايبناهم دي بودان، غادي نديروه حتى هو في الطنجره باش يطيب، وغادي نخليوهم يطيبوا مده ديال 20 دقيقه، وغادي ندوزو لبقيه الوصفه. دابا غادي ندوزو نديرو لاصوص. غادي ناخدو طنجره كما كتشوفوا معايا، نديرو فيها واحد 3 المعلقات ديال زيت الزيتون. كل ما غادي نحتاجو لاصوص ديالنا هي 5 دروس ديال الثومه مقطعين هكا شرائح كما كتشوفوا هكا. غادي نديرو الثومه ديالنا، نخليوها غير تحمر لينا ماشي تتحرق باش ما تمررش لينا الاكل. كما كتشوفوا معايا غير خدات لينا واحد شويه، يعني دبلات غير شويه. غادي ناخذ واحد طوماط، حبه طماطم كما كتشوفوا معايا، وغادي نغطيو عليها ونخليوها حتى طيح لينا ديك الطماطم ديالنا، ونرجعو باش نكملو طريقه تحضير لاصوص اللي غادي ترافق لينا لي بولات دو شوفلور اليوم. كما كتشوفوا هاد الاثناء هادي غادي نضيفو البهارات ديالنا. غادي نضيفو معلقه صغيره ديال الزبار، الفلفل الاسود، وغادي نضيفو معلقه صغيره لا باس بها ديال الكركم او الخرقوم، والملح، غادي ناخدو واحد 2 كيسان ونص ديال الماء غليان، وربطه ديال القزبر كورياندر ماشي بيرسيل، ونديروها كلها. طبعا نقيناها وقطعناها طريفات صغار، قطعناها يعني صغيوره، وغادي نخلطوا هذا الشيء وغنخليو لاصوص ديالنا
يعتبر لاصوص ديالنا اللي غادا ترافق لينا لي بولات واجده. غادي نخليوها تشد بعضياتها مزيان وغادي نطفيو عليها. لي بودان ديالنا غادي ناخذوا واحد لابانس ونقلبوهم للجهه الاخرى باش طيب على جميع الجوانب. حاولوا ديروا شي طنجره كبيره. من بعد مرور واحد كما قلت لكم 20 دقيقه عليهم باش يطيبوا، غادي نرجعوا باش نكملوا الوصفه ديالنا ديال اليوم. كما كتشوفوا معايا دازت لي 20 مينوت على لي بودان ديالنا. غادي نطفيو، غنرفعوه من على النار. لاصوص ها هي واجده صافي، حتى هي غادي نخليوها حتى نوجدو. دابا غادي ناخذوهم نحيدوهم. نحطوهم هكا على جنب وغادي نخليوهم يبردوا وندوزو نكملوا بقيه الوصفه. كما كتشوفوا معايا لي بودان ديالي ها هما داز عليهم الوقت، يعني كما كتشوفوا ها هما من بعد ما حيدتهم من البابي الومنيوم والبابي سولفيريزي كيجيو لنا بهذه الطريقه. غادي ناخذ شي سكين يكون حامي وغادي نقطعوهم واحد تقطيعه ديال يعني يكون في بحال هكا، يعني واحد سنتيمتر ادمي، ونحطو بحال هكا. ندوزو البودان الثاني. شوفوا معايا كيفاش كيبقى فيه الشوفلور باين من الداخل. غادي ناخذوا مقله، غادي نديرو فيها الزيت ونديروها تسخن. غادي ناخذوا واحد جوج بيضات نديرو معاهم واحد ربيع كاس ديال الماء هكا. غادي ناخذوا واحد لاسورتيمون ديال ايبيس بور توت الفيوند، نديرو ما يعادل واحد المعلقه صغيره ونطربوهم مزيان. ونحطوها على جنب. ناخذ واحد الكاس ديال الدقيق، نتسناو الزيت يسخن وغادي ندوزو للقلي ديالو. غادي نتسناو الزيت ديالنا تسخن ومن بعد ندوزو نقليوهم. في هذا الاثناء الزيت ديالنا سخن، غادي ناخذو الدقيق ندوزو فيه لي بولات ديالنا وندوزوهم في البيض وديريكتومون المقله. هاد الطريقه رائعه ولتتجي لذيذه بزاف، وكنخليو وليداتنا ياكلوا الشوفلور بلا ما يبداو لا ماما جو با سا، لا ماما جو با، نو جيم با. بهاد الطريقه غادي ياكلوه وغيعجبهم. يعني نحاولوا دائما نبتكروا طرق اللي نخليو وليداتنا ياكلوا بها لي ليغوم، سورتو لي مامون اللي ولادهم تيعذبوهم ما تيبغيوش ليهم لي ليغوم. هاد الطريقه هادي راها مزيانه وتقدروا تستعملوها حتى البروكولي، باسكو يا بوكو دونفون ما يعجبش عليهم البروكولي.
نبقاو مكملين حتى نكملوا لا كونتيتي اللي عندنا كلها. شوفوا كيفاش كيجيونا بحال دي غاليت. كما كتشوفوا معايا قليت لا كونتيتي اللي عندنا كلها، كيجيو على هذا الشكل هذا كما قلت لكم دي غاليت. دابا غادي نديروهم في لاصوص، غادي نحطوهم بهذه الطريقه هذه، ندوروهم على الطنجره ديالنا كلهم، وغادي نخليوهم غير واحد 5 مينوت، ويعتبر الاكله ديالنا واجده. وانا اليوم تشاركت معكم العشيوه ديالي، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وطرقكم. هذه طريقه جديده باش كما قلت لكم بالنسبه لي مامون اللي وليداتهم كيعذبوهم باش ياكلوا ليهم لي ليغوم. هذه طريقه زوينه لان فريمون هذاك لو غو ديال الشوفلور ما كيبقاش طاغي، والوليدات ياكلوا. نقدروا نستعملوها البروكولي، نقدروا نستعملوها في بزاف تاع مثلا لي كورجيت، بالنسبه بزاف ديال الوليدات كيعذبوا والديهم. الوغ هذه طريقه جميله ولذيذه باش وليداتنا ياكلوا حاجه صحيه احسن من هذاك لي تاكوس والفاست فود، لان وليداتنا كلهم وسيرتو الجيل الجديد هذا خارجه عليه لي تاكوس، ما كياكلوش حاجات صحيه. فيستحسن نديروا لوليداتنا دائما اكلات صحيين اللي غادي يفيدوهم للذات ديالهم وللنمو ديالهم. كما قلت لكم غنخليو هذا الشيء واحد 5 دقائق ونرجع باش نوريكم النتيجه النهائيه ديالنا ديال اليوم. من بعد ما دازت 5 دقائق عليه بين ما تشرب ليا مع لاصوص اللي وجدت ليه من قبل، طفيت عليه صافي كما كتشوفوا معايا. انا غادي ناخذ وحده قدامكم كيفاش كتجي، ومن الداخل كتجينا بهذه الطريقه هذه. وثقوا بيا البنات الوليدات راه ما غاديش يحسوا بالطعم ديال لو شوفلور نهائيا، واللذه ما نذكروش. دابا انا رافقته بشويه ديال الروز بالشعريه، كما قلت لكم رافقته بشويه ديال الروز بالشعريه. شوفوا البنات كيفاش كيجي هذا الروز، اون ديغي مفور ما معجن ما حتى شي حاجه. نقدروا كاع نقلبوا من التحت الكاميله ما كيلصق ما حتى شي حاجه. ها هو شوفوا حبه بحبه. دابا غادي ناخذ واحد الصحن، غادي نحطوا شويه ديال الروز، وغادي نرافقوه شويه ديال لي بوليت ديالنا بالشوفلور. كيجيو شهوه منهم. ناخذ شويه لاصوص وهذه هي وجبه العشاء ديالي ديال اليوم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها في البيوت ديالكم باش تفيدوا الوليدات ديالكم، لان ميم كاينين الناس اللي كيسون ادولت وما كيحبوش لو شوفلور. بهذه الطريقه هذه غادي يحبوه لانه كيجي لذيذ وشهوه منه البنات. و سي اون استوس بور كاموفلي لو غو. درنا لا فيوند هاشي باش تكاسي لينا شويه لو غو ديال الشوفلور،
ووليداتنا يستافدوا بالفوائد ديالو. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. تشاركت معكم العشيوه ديالي. الى عجبتكم وكملتوا الفيديو حتى الاخر، جربوها في البيوت ديالكم وردوا عليا في لي كومونتير، ça va me faire vraiment énormément plaisir. ايوا ما غاديش نطول عليكم. الناس اللي ما مابونينش تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، والناس اللي مابونين حبابي جو ميرسي بوكو بزاف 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 بزاف، كنشكركم بزاف. الله يخليكم ليا، وبالتشجيعات ديالكم والتعليقات الجميله ديالكم تزيدوا تشجعوني باش نعطي دائما احسن ما عندي. والى هنا كيسالي الفيديو ديالي ديال اليوم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الحباب ديالكم، وان شاء الله الى فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم.